ومرحبا بكم جميعا على قناة أخبار الساعة. الجديد اخوتي ديال المقاطعة، والمقاطعه بدات كتعطي نتائج كبيرة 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 جدا، والفضل كيرجع بعد الله عز وجل لولاد الشعب اللي تايقين في الله عز وجل ودايرين وظانين انه ان شاء الله باذن الله غادي تكون النتيجة ايجابية، واكيد النتيجة وصلت اخوتي لدرجة انه رغم رمضان والوقت اللي كتستهلك فيه الحليب بزاف ودانون وهاد الروينه هادي، كنقول لكم ان سنترال دانون باقه ولا زالت تتكبد الخسائر الكبيرة. اللي دخل اخوتي partager الفيديو، وواحد الدليل خطير اخوتي قدامكم انهم ولاو كيوزعوا السلعة صحة، ولاو كيوزعوا السلعة صحة على الحوانت. وهاد الدليل اخوتي، هاد الدليل كنقسم لكم بالله العلي العظيم، مول الحانوت مدوموندي غير الحليب، داير في ال commande ديالو غير الحليب، كيتفاجئ جايبين ليه رايبي ودانون ودانينو والعصير، وكنتفاجئ تحية لمول الحانوت، كنتفاجئ مول الحانوت خلى ليه حيت هما شنو داروا؟ دازوا حطوا السلعة عند واحد السيد مقابل في الحي، هاد السلعة خليها راه ديال فلان، فلان مني جا لقى السلعة ما دارش لها ال commande ردها لهم خلاها في الزنقة. وكما تلاحظون السلعة اخوتي في الزنقة، ولاو تيرجعوا بغا رجعوا بغا رجعوا، قلت لهم السلعة راه ما مدومونديش عليها، قال لك قال لي صافي خلينا تنجيو نهضروا معاه، تنجيو نهضروا معاه. انتم اخوتي كلشي قدامكم، ورايبي شكون بغاة دانون، قال لك 4-1 فابور، الله يوكلونا دانون. خوتي اللي عليا انا درتو، الباقي عليكم. قال لك دانون، شكون بغى دانون مازال؟ شكون باقي مازال بغى شي حاجة سميتها سونترال ولا الحليب ولا عصير؟ قال لك رمضان كريم، كتعرفوا كريم، كتعرفوا الكريم عز وجل. قال لك ما كنخسروش، قال لك ما كنخسروش. ها انتم للاسف للاسف. المهم خوتي les partages ثم les partages، و bravo مول الحانوت، كنحيي اكبر تحية في العالم، رد لهم السلعة، استمر حتى يدير الله شي تولد الخير من عنده. خوتي بارطاجيو ثم les partages ثم les partages، les partages ديالكم ولاو بحال داك السلاح النووي، هو les partages ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى live اخر ان شاء الله. السلام عليكم. أهلا بكم جميعا على قناة أخبار الساعة.